Bonsoir mes amis. Aujourd'hui, je vais expliquer partie 2 dans le cours Electricity 1, le champ électrostatique. Tout simplement, aujourd'hui, on va expliquer l'intégrale dans rappel mathématique. إذا التكامل أو l'intégrale ما بين المشاكل اللي كيوقعوا فيها لي زيتيديون في بروميير اني ابخي الباكالوريا، لأنه كاين اللي كيكون ناجح ولكن ما ضابطش الأمور ديالو مزيان. وسيرتو أنه في هذا الفيديو هذا كاين لانتيغرال دوبلي اي اوسي لانتيغرال تريبل، بويسك أنه ما تشافوش هادو في الليسي، ولكن الأساتذة ديال جامعات المدارس العليا كيعتبروا أنه كي بحال إلا شفتوهم وكيخدموا معكم نورمال. Aujourd'hui on va expliquer ça في هذا الفيديو هذا. إذا في هذا الفيديو حنا اولا خصنا نعرفوا اكوا سيغ لانتيغرال، لاش صالح لانتيغرال، منين باش نافعنا حنايا باش نقدروا نشرحوا هذه الدائره هذه. اعتبرت واحد لا فونكسيون اف كونتيني سيغ لانترفال ا بي كوم فو فوايي ايسي. اذا واحد لا فونكسيون كيلكم فوالا لا كور لانترفال فوالا ا بي. اذا الهدف من لانتيغرال اون جينيرال هو اننا نحسبوا لا سيرفاس ما بين لا كورب و هاد لابسيس في هاد لانترفال هذا. يعني مثلا انا الهدف ديالي هو نحسب هاد المساحه هذه، بويسك ان هاد الشكل هذا ما عندوش واحد لا فورم جيومتريك محدده. اذا في هذه الطريقه هذه اننا خصنا نضطروا باش نحسبوا هاد لانترفال هاد لا سيرفاس هذه ونوتيليزو لانتيغرال. اذا الفكره اللي كانت جات في الاول هو اننا خصنا نسيب ديفيزيو، يعني اننا مثلا نفيغ لا سيب ديفيز هاد لانترفال هذا مثلا نفترض سيب ديفيزينا هنا تلك هاد لا مارش هذه مثلا نجيب شويه هنا. هاد لا مارش هذه مثلا نسميوها دلتا اكس 1 دلتا اكس 2 اكسيتيرا. اذا عندي هنايا بليزيور دلتا اكس صايي. اذا حنايا عارفين ان دلتا اكس 1 اون جينيرال لا لونغور ديال لانترفال ا بي هي بي موان ا، مزيان. اذا الا بغيت انا لا لونغور ديال دلتا اكس 1 باغ اكزومبل هنايا قسمت هاد لانترفال ا بي على ان ديفيزيون. اذا في هذه الحاله لا لونغور ديال دلتا اكس 1 لا لونغور ديال دلتا اكس 1 هو شنو؟ هو بي موان ا ديفيزي سور ان يعني ان مورسو. مثلا نعطيكم مثال، مثلا نفترض انا عندي مثلا هنايا 0 1 2 3 4 مثلا 5 6 وبغيت انا لا لونغور ديال هذا شحال. اذا اش غادي ندير 6 ناقص 0 مقسوم على 1 2 3 4 5 6 مقسوم على 6. اذا في هذه الحاله غادي نقولوا انه ايكال 1، يعني هنايا راه 1 سنتيم. هذا مثلا اكزومبل. اذا غتقول لي استاذ اكوا سيغ هذا الشيء اللي كتشرح لينا دابا وما علاقته بالانتيغرال؟ حنا الهدف ديالنا هو نفهموا الانتيغرال. هذه جايكم دابا كاينه واحد لا سيغي اللي كتقول لي انه باش نقدروا نحسبوا هاد لا سيرفاس خصنا نديروا لا سوم ديال اف لي اكس اي دلتا اكس اي من اي مثلا من اي ايكال ا حتى الان. نشرح لكم دابا شنو هي هاد اف لي اكس اي دلتا اكس اي وهاد لا سوم. هي بكل بساطه اف لي اكس 1 فوا دلتا اكس 1 بلس اف لي اكس 2 دلتا اكس 2 جيسكا اف لي اكس ان دلتا اكس ان. نشرح لكم دابا باش تفهموا شنو هي دلتا اكس ان. هي مثلا هو هاد المسافه هذه وبالتالي مضروبه في اف لي اكس ان. حنا عارفين ان اف لي اكس ان هو هذا. اذا الا ضربنا هنا في ليماج ديال اف لي اكس ان، اذا لاحظوا اف لي اكس ان هو من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا. اذا في نهايه المطاف هذا كيعطيني هذا المستطيل كما كتشوفوا. لاحظوا اف لي اكس ان اللي هو هذا الاورتو من هنا حتى لهنا مضروب في دلتا اكس ان زائد عاوتاني اف لي اكس 2 في دلتا اكس 2. اذا اف لي اكس 2 مثلا نفترض اف لي اكس 2 هو من حتى لهنا. لاحظوا اذا سمينا هنا اكس ان اكس 2 اكس 3 اكس 4 اكس 10 مضروبه في دلتا اكس 2، يعني مضروبه في هاد لا سيرفاس. وكنبقاو كنستمروا حتى كنلقاو هاد مثلا هاد الشكل هذا. كنلقاو راسنا مثلا درنا لا سيرفاس استعملنا الطريقه ديال لا سيب ديفيزيون. كنسيب ديفيزيون، ولكن تقولوا لي استاذ راه كاين مشاكل. فعلا كاينين مشاكل. هو شنو؟ ملي كنتبعوا هذه الطريقه كنديروا لا سوم اف لي اكس ان دلتا اكس ان ها المستطيل الاول اف لي اكس 2 ها المستطيل الثاني وهكذا، كيكون عندنا واحد المشكل هو انه كاينين عندي واحد الفراغات. ها هما هاد الفراغات
كاين عندي دي زيسباس، واحيانا يقدر المستطيل يفوت ليا كاع يخرج شويه منه مثلا برا ديال لا كورب. اذا في هذه الحاله هاد لا سوم من اي واحد حتى لان اف لي اكس اي دلتا اكس ما كتعطينيش لا سيرفاس. اذا اش داروا لي ماتيماتيسيان؟ قال لك دابا صراحه الله اذا باش نقدروا نلقاو لا سيرفاس ما بين لا كورب وما بين هاد لابسيس، دونك في هاد الحاله ما بين زعما هاد الانترفال كيفاش غنديروا؟ من الاحسن هاد المستطيلات يكونوا رقاق شويه، يعني وقت ما كانوا رقاق وقت ما كنضمنوا اننا غنعمروا هاد البلايص. وباش يكونوا المستطيلات رقاق خصني نقسم هاد ا حتى ل بي بليزيور نص. يعني هنا مثلا قسمت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بوركوا با اون تيب ديفيز 20 30 اكسيتيرا. اذا جيسكا لانفيني، يعني وقت ما قسمت لانفيني وقت ما غنلقى مستطيلات رقاق وملي غنحسب لا سيرفاس ديالهم غادي يعمروا لي هاد البلايص. ما نساوش انه الا بغينا نلقاو لا سيرفاس دونك في هذه الحاله لا لونغور ديال هنا اللي هو دلتا اكس ان خاص ان. الوغ pour trouver la surface, donc pour trouver la surface خاص ان tendre vers l'infini هكاك. اذا باش تكون عندي وانتم بالعقل الا كانت عندي ان طوند فيغ لانفيني لا لونغور ديال دلتا اكس شحال غيكون؟ لانفيني في المقام صفر. علاش؟ يعني اشنو كنستنتجوا؟ يعني ان هذا المستطيل ايكيفالون لواحد التخي. يعني هنا بلاصه ما تكون عندي دلتا اكس غتكون عندي بحال الا هنا صفر، وبالتالي خصني نقسم على الخطوطه وديك الساعات الا كندير خطوطه بهذا الشكل كنضمن انني عمرت كاع البلايص. اذا في هذه الحاله الا بغيت لا سيرفاس ما بين ا و بي هي تو سامبلومون لانتيغرال لانتيغرال من بيان سور لا باردون هنا استسمح ماشي لانتيغرال، هو لا سوم اللي شفنا حنايا ديال اف لي اكس اي دلتا اكس اي هنا من اي تساوي 1 حتى لان تلكو ليميت ديال ان طوند فيغ لانفيني. وحنا بلاص ما نبقاو نديرو هاد الكتابه هاد لا سويت ما مسلكاناش. دونك ليكيفالون ماتيماتيك ديالها هو لانتيغرال ديال هاد الداله ما بين ا و بي اف لي اكس، وهاد دلتا اكس غنردوها دي لي اكس. وهكا ردينا الليميت من ان طوند فيغ لانفيني ديال لا سوم هي تو سامبلومون لانتيغرال من ا حتى ل بي لي اف لي اكس. وبويسك هنا درنا لانتيغرال فان دلتا اكس كنردوها دي لي اكس. ومن هنايا بانت القضيه ديال اننا كنخدموا لانتيغرال ما بين ا و بي باش نلقاو لا سيرفاس اونتر لا كوب ولا بس. وهاد القاعده حلت لينا بزاف ديال المشاكل في الفيزيك لاننا كنتعاملوا مع اشكال غير واضحه وكنقدروا نحسبوا لا سيرفاس ديالها بكل سهوله. اذا بيان سور هنايا ملي تعرفنا منين جات ان اف لي اكس لا ا بي دي لي اكس هي لا سيرفاس في هذه الحاله، بكل بساطه خصكم تكونوا عاقلين شويه على لي بريميتيف ابيتيير، حيت ما تنساوش اننا باش نديروا اف لي اكس دي لي اكس راه كتساوي الاصليه ديال الداله معقوفتين ما بين بي و ا، وهذا الشيء راه شفناه في الباك. يعني في هذه الحاله خصني نكون عارف لي بريميتيف ديال لي فونكسيون ابيتيير. باغ اكزومبل ايسي مثلا بريميتيف ديال كونستانت هي كونستانت وحده اكس، يعني الاصليه ديال جوج هي جوج اكس زائد كونستانت، ولكن حنا حيت كنتعاملوا بالانتيغرال وكنديروا الفرق وداك الكونستانت كيمشي، اذا في الانتيغرال ما كنديروش كونستانت، غير الا قالوا لنا لي بريميتيفيتي في هذه الحاله كنديروا زائد سي. لا ميم شوز اكس الاصليه ديالها اكس او كاري سيغ 2 اكس اس ان اكس اس ان بلس ان سيغ ان بلس ان، واحد على اكس او كاري لي بريميتيف ديالها موان ان سيغ اكس، ان سيغ راسين اكس هي بيان سور هنايا ان سيغ راسين اكس باردون. اذا في هذه الحاله غادي تكون 2 راسين اكس، اذا كاين هنا واحد البتيت فوت 2 راسين اكس بلس سي ثم ليكسبونونسيال ديال اكس البريميتيف ديالها هي ليكسبونونسيال ديال اكس 1 بلس طونجونت او كاري اكس ايكال 1 سي كوسينيس او كاري اكس، الاصليه ديالها هي طونجونت اكس لونغ لوغاريتم ديال اكس هي اكس لوغ ديال اكس موان زاد بلس كونستون. ثم كاينه وحده سهله بالنسبه لسينيس وكوسينيس، اذا باش ما تنساوهمش اذا كدير سينيس كوسينيس موان سينيس موان كوسينيس، واضح؟ اذا لا ديريفي ديال سينيس هي كوسينيس، لا ديريفي ديال كوسينيس موان سينيس، لا ديريفي ديال موان سينيس موان كوسينيس، وهكذا. الا بغيتي نتايا لي بريميتيف ديال كوسينيس سينيس، البريميتيف ديال سينيس موان كوسينيس، البريميتيف ديال موان كوسينيس موان سينيس،
اكسيتيرا. اذا فليش روج هي بريميتيف، هادي حيت شحال من واحد كيتلفوا لي هادو. ثم الفلاش الاخر هو ديريفي باش ما تنساش عليكم. اذا كما كتشوفوا الان فالامر واضح مزيان وما كاين فيه حتى مشكل. نقدروا نزيدوا عاوتاني واحده اخرى ديال واحد على اكس، البريميتيف ديالها هي لوغ ديال اكس بلس كونستانت. اذا لهنا كنتمنى ان هذه الفقره الاولى فهمتوها مزيان، وان شاء الله دابا بدات الذاكره كتخدم، بديتوا كتفكروا شويه لانتيغرال، بدا كيبان لكم هذه المسائل هذا. اذا ان شاء الله انتظرونا في البارتي 3 غادي نشرحوا تيوريم دو فيبيني، لانتيغرال دوبلي الى انتيغرال تريبل. تسناونا.